بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هذا الدرس السادس من دورة السي اس اس اليوم سنتكلم عن البوردرس سنكتب هنا بوردرس سنقوم بانشاء دف بقلاس بلوك مغنى وسادعب لتنسيق هذا الدف سنكتب دف.بلوك ساعطيه ويت خمسمائة بيكسل مثلا وهيد خمسمائة بيكسل وباكراوند باللون والاخضر كونترول اس سيكون كبيرا سعادة خاصية هنا جديدة سنشرحها فيما بعد باكراون المجدد خمسمائة بيكسل خمسمائة بيكسل بوطو حتى يظهر بهذا الشكل ساقوم بتصغيره قليلا خمسمائة بيكسل فقدت 300 خمسمائة بيكسل اذا هذا هو الدف اليوم سنشرح الخاصية بوردر بانواعها البوردر يأخذ عدة قيام نبدأ اولا بالبوردر ويتس وهو حجم البوردر نقل مثلا بوردر خمسة بيكسل البوردر ويتس خمسة بيكسل نقل نقل لم يظهر شيء لان لا بد من وضع style لا بد من اضافة البوردر style وهناك عدة قيام للبوردر style نبدأ بالقيمة solid ثم نلاحظ ثم نلاحظ كما ترى البوردر ظهر خمسة بيكسل سنكبره قليلا حتى يكون ظاهرا فقط حتى يكون ظاهرا فقط حتى يكون ظاهرا بشكل جيد الآن وضعت بوردر بويتس 10 بيكسل في كل زوانب التاب الآن وضعت بوردر الآن هناك أيضا ما يسمى بالبوردر color في البوردر color استطيع تحكم في لون البوردر سأضع مثلا على اللون كما ترى تغير لون البوردر كما ترى تغير لون البوردر عندما أكتب هذه الخصائص بهذا الشكل أنا هنا أحدد للجهات الأربع إذا أردت وضع قيم مختلفة لجميع الجهات أستطيع أن أكتب هنا مثلا سأترك 10 بيكسل هنا في جميع الجهات وهنا أستطيع أن أكتب وأبدأ بالطب أترك البوردر solid في الطب وفي الريت وفي الريت يعني تمشي كما في اتجاه عقارب الساعة طب الريت والبوتوم والليفت إذن الطب الأعلى سنتركه solid ثم نضعه dotted في الريت وفي البوتوم نضعه داشد هذه عدة قيم للبوردر ستايل داشد وفي الليفت دابل كونترول أس هنا solid طب يعني الأعلى الريت اليمين البوتوم بالأسفل الليفت على اليسار ونحطت الجهة الأربع للدل سأغير اللون البوردر حتى يكون واطحاً سأتركه باللون الأسود إذن هذا هو البوردر solid وفي الريت dotted وفي الأسفل dashed والدابل هنا مضاعف هنا في اليسار على الليفت وفي الريت يمكنني أيضاً في البوردر ويتس أضع الجهة الأربع أقل مثلاً في الطب 10 بيكسل وعلى اليمي 15 بيكسل وفي الأسفل أيضاً 10 بيكسل وفي الليفت أيضاً 15 بيكسل ثم كنترول أتركه solid في جميع الاتجاهات عندما أضع قيمة واحدة فهي لجميع الاتجاهات وعندما أضع أربع قيمة فإنني أحدد للجهات الأربع يمكن اختصار هذا الكود سأشرح كيف بعد قليل لم أحدث قلت بأن border style solid إذن 10 بيكسل في الأعلى والأسفل 15 بيكسل في اليمين واليسار يمكن وضعها بهذا الشكل أقول 10 بيكسل 15 بيكسل وضعت قيمتين فقط هذه للأعلى والأسفل وهذه لليمين واليسار هذه طرق مختلفة لوضع القيم هناك أيضاً طريقة أخرى لوضع قيم البوردر width والبوردر style والبوردر color وهي أن نحدد الاتجاه أولاً سأكتب مثلاً border dash top dash style و أكتب هنا و أكتب هنا و أحددت الاتجاه لأنني وضعت هنا في البروبرتي وضعت top لما أكتب بوردر 0 و أكتب بوردر top style يعني للأعلى فقط ctrl s لابد من وضع refresh أعلى إذاً انتهى البوردر بواحد بيكسل فقط لابد من وضع border width border dash top dash width x 10 pixel refresh دار البوردر فقط بالأعلى وأيضاً color border dash color dash color بل يكون باللون الأحمر كما ترى دار البوردر في الآلة باللون الأحمر يمكن تغيير top إلى البوتون ctrl c و أغير top إلى البوتون سيظهر البوردر في الأسفل و كذلك right و left لدعي لتجربتها ستكون بنفس الشكل و لك طريقة مختصرة لوضع البوردر نكتب فقط border هكذا الخاصية border و نبدأ بال border width و نضع مثلاً pixel ثم border style مثلاً ثم border color و نضع border الطريقة المختصرة تجمع border width و border style و border color و النتيجة ستكون border على جميع الجواني و في حالة عدم الرغبة في وجود هذا البوردر نكتب فقط border none هذا في حالة كان هناك ملف css خارج يستطيع البوردر و أردنا في تنسيقنا الخاص إلغاءه نكتب border none يختفي border و هناك أيضاً ما يسمى بال outline و ما ينطبق عليه ينطبق على border إلا أن هناك فرق بين الاثنين وهو أن border هو جزء من العنصر لو وضعنا هنا border 10 pixel solid باللون الأحمر فإن هذا border هو جزء من العنصر بينما outline يحيط بالعنصر بشكل خارجي سأكتبوه هنا outline وأكتبوه بالطريقة المختصرة بشكل خارجي 10 pixel وأيضاً solid هذه المرة باللون الرصاص الغنق كما ترى كما ترى ظهر بعد border أحطه بال border بشكل خارجي بشكل خارجي بشكل خارجي أيضاً يمكنه أن نكتبه كما كتبنا في الأول نكتب outline style ونكتب . مثلاً ثم نكتب outline . color . . . ثم . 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 إذاً هذا كل شيء من نسبة البوردر والاوتلاين نواصل في الدرس القادم ان شاء الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته